دي النتيجة بعد عملت الحنة مرتين، كل مرة لمدة ساعتين. تابعوا الفيديو إن شاء الله تستفيدوا، وما تنسونا من اللايك. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب تكونوا جميعا بخير وعافية. اليوم بإذن الله تعالى حعمل معاكم حنة عن طريق بديل للنشادر وبديل للمحلبية والسرتية بطريقة جدا بسيطة وسهلة، ويمكن من زمان أمهاتنا وجداتنا بيعملوها. طبعا دائما أقول لكم في البداية لازم يكون عندك نوع ممتاز من الحنة. يا إما الحنة تكون نوع الورق تطحنيه براكي في البيت، يا إما يكون يعني مكان موثوق منه تجيبي أي نوع من أنواع الحنة. دائما بقول لكم زهرة الدامر. المهم حناخد طبعا كمية الحنة اللي أنت عايزاها، سواء كان اليدين والرجلين، لكن صراحة أعمل اليدين بس، فحاضع هنا كمية مثلا 4 ملاعق. ونشوف إن شاء الله المكون معانا. عندنا مكونين فقط أساسيات لعمل بديل المحلبية والنشادر. هنا كده خلاص وضعنا الحنة، وهنا عندنا ملعقتين من القرنفل اللي هو ده أو المسمار. خلاص هناخد ملعقتين من القرنفل، وهناخد ملعقتين من الشاي الأسود، أي نوع شاي أسود متوفر عندك. الطريقة دي هي نفسها احنا عملناها عن طريق التوت، وانا يعني عملت عليكم مرة تانية هنا بالقرنفل والشاي الأسود حتى تكون يعني الصوت واضح ومفهوم. خلاص بعد كده حنضيف عليهم ملعقتين من السكر، يعني هنا ملعقتين قرنفل، ملعقتين شاي أسود، وملعقتين سكر. تمام. بعد وضعنا هنا خلاص السكر، حنضيف عليهم 1.5 كوب من الموية، ونضعهم على النار، ولازم يغلوا كويس جدا يعني لحد ما تحسي انه يعني كل فوائد الشاي والقرنفل طلعت في المويه. والسكر ده بنضعه لانه بيثبت اللون. هضعهم على النار وجاوريكم ان شاء الله شكل المويه بيكون كيف. ده كده شكل المويه بعد ما غلت زي ما ظهر عندكم هنا في الشاشه، يعني لونها قارب للسواد، شايفينها؟ لو انت عامله يعني 1.5 كوب زي كده هتطلع معاكي 3/4 الكوب في الغليان. بس انتبهوا للحته دي انه لازم يغلي كتير جدا. طيب لحد ما يديك اللون ده. بعد كده هنجي نعجن الحنه، وطبعا يعني افضل تعجني بيها والمويه دافيه يعني. خلاص نعجن لحد ما نصل للقوام احنا عايزينه. عايزه تعملي حنه طبعا يعني بالنشادر او رسمه، يعني هتكون العجنه خفيفه. عايزه تعملي زي كده بس تجميع لليدين، هتكون العجنه ثقيله. زي ما شايفين القوام بيكون بالطريقه دي كده ثقيل شويه. خلاص بعد كده هنغطيها، وصراحه انا هعملها بالليل يعني، فهغطيها يمكن تقريبا مده 5 ساعات، وبعدين ان شاء الله اجي اعمل معاكم طريقه التطبيق، وممكن كمان اطبق فيها اللويا الصغيرونه، ونشوف ان شاء الله النتيجه مع بعض. والباقي من مويه القرنفل والشاي يعني ما ضروري يعني ترميهم، خليهم في قاروره تحتفظي بيها مره ثانيه ان شاء الله تعملي بها الحنه. بعد كده نجي لمرحله التطبيق. انا صراحه هعمل هنا فيها اللويا. طبعا اذا عندك محلبيه او سرتيه عادي جدا تعمليها، لكن احنا زي ما قلت لكم الفيديو ده احنا عاملينه يعني بديل المحلبيه والنشادر. عايزين حنه يعني تكون لون غامق عنابي، لانه كتير جدا جدا الناس بيسالوا منها. رجع يدك كده يا لويا، رجع اصابعك كده، رجع اصابعك يا امي، رجع اصابعك كده، ايوه كده. طبعا هو الحنه حقت الاطفال المعروفه اللي هي بنعملها بالطريقه دي من زمان امهاتنا وجداتنا. وكل شويه طبعا نغمس يعني يدنا في المويه، ونرجع نسوي عليها كده. نكمل وارجع لكم. دي كده خلاص شكل الحنه. طبعا بنضع هنا منديل حتى انه ما يتلصق مع باقي الاصابع، وان شاء الله وسألوا يعني تصبروا لنا على الاقل ساعتين، وجاوريكم ان شاء الله الشكل النهائي بيكون كيف. وده كده شكل حنه اللويا بعد عملناها لها مرتين. صراحه المره الاولى ما صبرت لها، لكن المره الثانيه الحمد لله قعدت زي ساعتين. وبس ده كان الفيديو اليوم، ان شاء الله ان اكون فدناكم ولو بالقليل. طبعا شكل الحنه جات شويه لان هي يعني بتفتح مرات يدها وتكفيلها. فبس ده كان الفيديو، اشوفكم ان شاء الله في فيديو ثاني، والسلام عليكم ورحمه الله. مع السلامه.